Bonsoir. Bonsoir et bonjour pour toute personne que ce soit chef ou معنا هذا live في الليل أو لا في النهار. Vous êtes les bienvenus معنا في هذا live. Alors اليوم في la session ندير كليك غادي تكون معنا la merveilleuse et le compte إيمان تريوج. غادي نهضروا على le salariat et l'entrepreneuriat. On n'a pas objectif d'empriser les gens ou de dire que le salariat c'est l'entrepreneuriat ou vice versa, mais غادي نهضروا نتلقى من l'expérience ديال coach إيمان اللي غادي تهضر لنا على لا ترانزاكسيون اللي دارتها من le monde du salarié le monde entrepreneur. Vous êtes la bienvenue Iman. Merci beaucoup pour l'invitation. Je remercie M-Size, dont je fais partie des formateurs et j'ai beaucoup travaillé avec M-Size, surtout sur le projet Milfikra. Donc, j'avais accompagné l'année dernière presque tous les personnes dans les business plans. Je fais les formations avec eux et tout ça. Je travaillais dans d'autres programmes M-Size. Et donc, Anna Ben Siddar, tout simplement. مرحبا. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك اختي. Donc je t'entends plus. اسمع le son. Ensemble, voilà. Oui. Et tu sens. ما بقيتش كنسمعك. D'accord. J'aimerais bien Iman عافاك تهضر لنا على le parcours scolaire ديالك. D'accord, donc نبداو من le commencement. من le commencement, متحضري. Donc, je suis diplômée de l'école publique. Bon, je fais mes études. Après, بديت نقرا في 1975. Donc, après, oui, 75, 10 ديك الساعات قريت عند les sœurs, puis j'ai entamé une école privée, puis une école publique, parce que هذيك l'école publique الوالد الله يرحمه كان أستاذ العربية فيها. Puis, دخلت le collège, le lycée. J'ai eu mon bac en 1995, bac sciences expérimentales. J'ai fait la fac pendant 2 ans. Je voulais faire médecine. Je n'ai pas eu le concours. À cette époque-là, on a le concours. Donc, après 2 ans, je me rappelle bien, j'avais raté les TP. Donc, je devais redoubler l'année à cause d'un TP. Quand j'ai l'écrit, donc, après, j'ai changé complètement. On m'a dit que si la biologie, ça ne va pas te faire embaucher. En parlant déjà, on va parler de la passion, dit que déjà, qui ne te passionne pas déjà. Donc, après, j'ai fait un bac plus 4 pour avoir un diplôme pour travailler. Et justement, j'ai commencé à travailler. En 94, j'étais responsable comptabilité dans une entreprise pendant 8 ans. Puis j'avais des problèmes avec le patron. 2002-2008, j'ai entamé une multinationale. Après 2008-2015, j'ai le groupe Marwa. J'étais dans la société mère en tant que DAF. Et puis 2015-2018, j'étais dans un groupe marocain et espagnol. Puis, justement, de plus en plus, ce n'était pas facile pour moi. Ou ce que je voulais te dire, je n'ai jamais arrêté d'apprendre. Je faisais toujours des formations en parallèle, alors que j'avais un très grand poste de responsabilité. J'étais toujours très ambitieuse. Je ne vois pas d'aimer. Je voulais être... Donc, j'apprenais, j'ai fait beaucoup de formations, j'ai fait 2 masters en finance, j'ai eu un diplôme en espagnol, j'ai étudié la langue espagnole pendant 6 ans, 7 ans, j'ai eu un diplôme international en espagnol, d'autres choses en parallèle, des diplômes de juid pour te dire, le Coran, la couture, je faisais beaucoup de choses, je n'arrêtais pas, je suis une personne qui n'arrête pas jusqu'à même. Au fil de temps, ça y est. Avec l'âge, entre ce que tu donnes à l'entreprise, malheureusement, ça a dit aussi ce qui m'a poussé à me spécialiser dans l'entrepreneuriat, pour te dire. Quand tu travailles avec les Marocains, plus tu travailles, la plupart, quand je te dis Marocain, quand tu travailles et tu es sérieuse, tu es puni de l'arabe. Tu vois que tu dis 12 heures au lieu de 8 heures par jour, tu es là de lundi
à samedi, tu travailles du 8, tu es la première à venir et la dernière à partir. C'est واحد النهار قالت لي ما باترون واش ما عندك ما يدار واش كتقنطي في داركم بور تو دير هادشي جو لوبليغي با بلي قريت لو كوتشينغ ابخي قريت لا بي ان ال qu'est-ce que j'ai appris راه بلي تو دون كاين واحد الكون كيدير نظام التوازن الا عطيتي بزاف يعطيك 2 دقات باش الله التوازن ما تعطيش اكثر بالقياس نعطي لحقي راسي حقي وحق هذاك اللي خدامه معاه انا je me jetais dans le travail je donnais tout la priorité était pour moi le travail pas un vraiment ce qui fait بقيت كنعطي ma santé de plus en plus مرت بالظهر depuis peut-être 2010 مرت صافي ظهري بقيت غاديه يعني je commençais à avoir des problèmes de santé ما فهمتش le message parce que justement les maladies انا نهضرك en tant que coach je suis également coach de vie donc les maladies sont là pour nous enseigner quelque chose المرض تيقول لك ما بغيتيش تفهم donc je suis là باش نعلمك stop il y a un message derrière la maladie et comme on dit le mal a dit c'est la maladie بقيت غاديه en 2017 ça fait parce que moi j'adorais la PNL كنحماق على la PNL برمجه اللغويه العصبيه تنقول بلاتي j'ai décidé ça fait je vais sauter le pas غادي نبقى quelques années في الخدمه و en même temps je vais faire mes études ديال la PNL هذاك العام اللي غندير فيه يا يو سبحان الله ربي بلاتي سبحان الله داكشي بالاقدار ربي تيقدر j'ai commencé داك العام mon père est mort il était malade مات دونك انا جيتي ما نقولكش شوكي لان مامنه بالموت مي بحال داك لو شوك جاني في صحتي سو كيفاش جو ناسيوري بلو ترافاي ما كنتش كنخدم ما بقيتش كنخدم باسكو جيتي اليتي ابري avant d'être opéré 16 ans 6 mois pardon 6 شهور وانا نعسه في الفراش عاد فتحت ونعس presque 6 mois après ce qui fait je ne travaillais plus qu'est-ce que je faisais كنت نمشي نقرا وانا اليتي فقط اليتي تاخديت لو ديبلوم ديالي j'ai un diplôme américain de l'université de Santa Cruz en tout ce qui est coaching PNL et coaching entrepreneurial donc قريت تما بديت نتلونسا comme je t'ai dit tout à l'heure si j'avais programmé تنقول بلاتي je vais faire 2 ans 3 ans de formation بحال لا je me suis lancée 2018 plutôt 2018 le dernier travail c'était janvier 2018 قريت 2017 وقريت 2018 2019 je me suis lancée si tu veux je voulais me lancer في 2020 واحد شويه قبل كيفاش جاني لو ديكليك parce que je me voyais صافي je pouvais plus assurer et surtout واحد الحاجه بلي توصلوا لواحد الدرجه انكم ما تبقاوش تحملوا تمشيو والله العظيم ما طالعه في الدروج كل نهار حتى خدمتي تقول يا ربي تعفو عليا شاك باتيني يعني كتمشي بزز et quand je partais كنخدم تنسنى واخا كنتعطل واخا تنبقى حتى 8 دو سوار تنقول يا ربي الوقت يسالي يمشي بحالاتي j'étais là parce que j'avais un très grand poste je devais assurer هذيك الخدمه je gérais beaucoup de choses mais surtout ça, quand ça n'a plus de sens quand ce que tu fais n'alimente pas ton âme il faut quitter tout simplement et صافي يعني انا كنت غنبقى واحد 2 ans وراها وغنخرج خرجت si tu veux subhanallah واحد 2 ans avant vu la maladie donc j'étais contrainte باش نخرج les problèmes de santé oublie comme je me suis opérée ça y est c'est vrai que j'ai eu certains moments اللي كنقولوا وراه خصني نرجع لو سالاري ولكن غير بلي كيطلع لك الذب حيت comme on va voir le démarrage ديال un entrepreneur ماشي du tout ماشي سهل donc mais j'ai jamais vraiment pensé j'ai des postes ما بغيتش نرجع نخدم في البريفي parce que ça fait je suis là je suis en train de faire quelque chose que j'aime je suis vraiment en train je ne travaille pas donc comme je viens de dire je suis malade depuis شهرين وانا مريضه يعني je bouge très difficilement et pourtant j'assure mon travail et je forme les entrepreneurs partout dans le monde alhamdoulilah aujourd'hui j'avais quelqu'un dans l'île de la Réunion je travaille avec lui je le forme je fais le projet الاخر في فرنسا الاخر في مارتينيك الاخر في l'Afrique كل واحد وفين et ça me procure un plaisir quand tu travailles avec les gens تتعاونيهم c'est ma mission c'était vraiment le jour
j'ai étudié la PNL, أنا غادي نقرا بالعربية la PNL pour être coach de vie. Parce que la PNL, c'est la psychologie un peu. Parce que je voulais revenir, c'est un petit peu parce que, comme j'ai dit au début, que tu vas faire médecine. J'étais contrainte d'étudier les finances. J'ai fait les finances, دايما عندي داك الحنين داكشي اللي كنبغي انا ce qui me passionnait moi. Donc رجعت donc اللي درت la PNL pour moi je vais être coach de vie. Je vais plus travailler dans les entreprises, accompagner les entrepreneurs, faire les business plans, faire les formations, faire le mentorat. ربي كيقدر الأقدار. Quand j'ai fait la formation de la PNL, vraiment on avait 3 ou 4 modules vers la fin de l'entrepreneuriat. Parce que هذاك le formateur ديالنا le premier en PNL, parce qu'il a justement, il a accompagné les entrepreneurs partout dans le monde, les grands entrepreneurs. Ou ce qui fait, on a appris, ce qui fait, j'ai joie, l'utile à l'agréable. Qu'est-ce que je fais? Et je porte la casquette du coach et je porte la casquette du financier, le financier. D'abord, je fais toutes les formations possibles que tu peux imaginer en entrepreneuriat. Je fais les études de marché, je fais le leadership, je fais les finances pour les financiers, je fais les facteurs clés de succès, je fais le mindset entrepreneurial, je fais tout, les business, tout. يعني بحال داكشي اللي كيدير ان انكوباتور باش غنقول لك 100% كلشي مي presque كلشي كنديرو انا parce que quand je prends un entrepreneur هما عندهم un autre concept برا اش كيديروا كيعطيه لك تيقول لك هذا غتخدمي معاه 24 heures غتخدمي معاه 30 heures غتخدمي معاه 50 heures donc انا هو داك الانكوباتور تنخدم معاه ديك السوايع ça veut dire on travaille tout حتى تنطلقوا حتى تنكملوا et ça me fait apprendre beaucoup تعلمت بزاف د الحوايج j'apprends chaque jour كل نهار كتشوفي un projet وسبحان الله زعما il y a une chose importante celui qui veut se lancer une chose très importante le background professionnel راه si j'avais pas واحد derrière ما واحد تقريبا واحد 24 عام avant de me lancer ديال الخدمه je ne vais pas apporter ce que j'apporte tout de suite les entrepreneurs. Parce que j'ai vu qu'il y a des l'empathie. أنك بلي كتخدم راه ماشي بحال un prof de la fac غيقري la comptabilité ou ça reste théorique وقالوها لي les étudiants. Alors que sur le terrain, tu as pratiqué ça. Tu es en train d'enseigner quelque chose que tu as pratiqué. Et tu commences كيولي عندك vraiment واحد comment dire vraiment واحد le recul voilà. Tu as un certain recul. Donc, يعني بلي غنبغي نتلونسا بزاف تيقول لي غناخذ diplôme, je vais me lancer tout seul. Non, on ne fait pas comme ça. Ça ne va pas marcher. Il faut que tu travailles. خاصك تاخذ تحك. Ou plus tu passes. أنا شنو علمني؟ أنا j'ai passé les usines. كنخدم 6 سنين 7 سنين في هذا، نخدم 6 سنين 7 سنين في الآخر. J'ai passé 4 sociétés comme ça. كنتدخل شي سوسيتي بالعربية كننسى راسي. ولكن j'apprenais tout. يعني بلي غندخل لواحد لا سوسيتي خاصني نكون نصغر هذا الراس هذا ما نقولش ايوا انا راه جو دي نيمبورت كوا جو سوي كوميرسيال ما نمشيش ندير الريكوفرمون essayez d'apprendre le tout بلي تدخل شي شركه صغر راسك tu es là si tu comptes te lancer ou faire un projet حاول تدخل راسك في جميع لي سيرفيس اي حاجه مفيده اي حاجه راه بلو كتعلموا plus ça va vous aider dans votre carrière que ça soit si vous voulez rester dans le salariat, que ça soit si vous voulez vous lancer tout seul. Et plus je change de travail, ce n'est plus le temps أنني نجي واحد لا سوسيتي ونبقى فيها 10 سنين 8 سنين. C'est mal vu. كيما ما خصنيش ندخل une société ونبقى فيها 1 an. C'est mal vu aussi. تيقولوا على هذا parce que moi je passais les entretiens les gens quand je voyais quelqu'un اللي كيبقى ينقص بلاصه تنقول هذا ني با ستابل ما نخدموش معاه. اولا عاوتاني شي واحد ضرب 10 سنين اش كنقولوا هو مسكين راه ما فيديش دونك غندخل غنتعلم لو جور où je vais me trouver je ne suis plus satisfait من هذيك الخدمه اللي تندير جو كيت تو سامبلوم نخرج ونقلب على حاجه اخرى وسورتو انني نخدم واحد الخدمه اللي غتكون عجباني اللي كتغذي الروح ديالي نكون ساتيسفي quand je pars pour travailler نكون فرحان فايق الصباح راني غادي نخدم وشكون دابا اللي كتلقاه فرحان وهو غادي يخدم الا قال لك صافي شي حد اللي كيدير شي حاجه ديالو هو باغي يديرها que dit Confucius تيقول لك si tu travailles pas pour ton non fais quelque chose que tu aimes et tu n'auras jamais
un jour à travailler. علاش parce que tu es en train de faire كتعيشي داك la passion ديالك comme je suis en train de faire d'abord أنا علاش معاك je suis là je veux partager واحد le message quand je travaille avec les entrepreneurs alors que je suis dans un état de santé الله اللي علم بي بلي تنجلس قدام البيسي قسما بالله صافي je suis là الا شتيني انا ماشي مريضه علاش je donne de mon mieux parce que je veux que cette personne اش تنقول لهم que ça soit marocain ou surtout تنقولها للمغاربه الصراحه ما تنقولهاش les étrangers بزاف je voudrais vous épargner ce que j'ai vécu au secteur privé بغيت ملي كنشوف شي واحد il va se lancer pour son compte كنفرح parce que je sais que ça sert à rien de rester dans le privé وان دابا surtout après Covid والله العظيم اللي جاوني دي سي في imagine des directeurs financiers كيقلبوا على الخدمه ان ديريكتور جينيرال اللي تيقول لك راه ما عنديش باش نخلص المدرسه ولادي ديريكتور جينيرال فريمون كتقول هنا راه si tu cherches la sécurité dans le salariat justement c'est ce qui nous bloque الا سولتيني تقولي لي شنو اللي حبسك بقيتي 23 عام ولا 24 عام وانت خدام عند الناس alors que tu sais كتاكلي الدق parce que le poste de responsabilité وما كيرحموكش الا الشيفور دار ان بروبليم لو شوفور il vient par exemple en retard الهضره انت اللي كتسمعيها parce que tu es son chef par exemple les machines les ouvriers ما جالسينش في les machines باش يخدموا انت اللي غتسمعي الهضره ça c'est un exemple sans te parler du problème de trésorerie que je vivais chaque jour et donc pourquoi moi je voulais pas quitter انا خفت بغيت نبقى في ديك لا زون دو كونفور ديالي tout simplement moi اش كنقول واخا je suis كنكذب على راسي ايوا راه j'ai un grand salaire وراه je suis directeur financier je suis directeur financier de groupe الا عندي الصالير وكيفاش غنبدا من الزيرو هذه هي الهضره هادشي اللي خلاني جو روطارد حتى وصلت لواحد الدرجه صافي كبرت تنقول راه ما بقى موراه ما بقى والو صافي راه هذاك لاج راه جو با يعني الا ما غديرهاش بخاطرك واحد النهار غديرها بزمنك وسي فو شيرشي لا سيكوريتي راه ما بقاتش لا سيكوريتي في لو سيكتور بريفي ça veut pas dire que j'encourage tout le monde à se lancer dans le privé راه كاينين شي ناس اللي ما يصلحوش البريفي وراه on fait de bilan de personnalité كتعرفي هذا خصو يبقى سالاري فهمتي sa personnalité il veut pas évoluer ولا تيخاف بزاف ولا كيقول لك انا راه داك المجهول تيخاف والله نبقى و ce sont les personnes اللي ما كييفوليوش في لي بوست ديالهم بليز يكونوا دي سالاري الا بغيتي تلونسا في لونتربرونيا راه اش غنقول لكم راه خص تكون الجبهه وتكون فريمون شنو تنقول لي زونتربرونور لا نوسيون du prise de risque il faut risquer واش باغي tu veux risquer داك le risque داك التحدي le défi chaque jour c'est tu vas affronter l'inconnu ou si tu aimes ce que tu fais tu es passionné par ce que tu fais راه ما تشوفش داكشي خايب بالعكس عرفتي ce sont des défis الله وتتشوف والحمد لله كتشوفي راسك de petit en petit tu te développes وتتوصلي لذاك l'objectif اللي بغيتي si tu travailles qu'est-ce que je dis aux entrepreneurs الفرق بين une société اللي سدات وحده بقات ان هذاك اللي بيرسيفيرون ولا اون فيزيون باغي يوصل وحط دي زوبجيكتيف اون فا بارلي دو سا حط دي زوبجيكتيف قدام عينيه وكيتقاتل بالعربيه انا يمكن باغمي الحوايج اللي عندي بوزيتيف في شخصيتي واخا كنجيبها في صحتي ما كنتعاتقش بالعربيه جو في جوسكو بو ما نخليش هذاك لو جور جيتي malade ou j'étais alitée وكنقرا راه جو فوايي با كو عندي اعاقه ونعسه قريت وانا هكاك ودوزت الوغ كي لي كوتشينغ tu dois accompagner le client tu dois te déplacer كنديروا لونكراج سباسيال قريت وانا بحال هكاك ما كنتش كنشوف راسي واش انا مريضه تنشوف راسي جو فو افوار لو ديبلوم وانت تنقولها لكم ان كونساي دو في بونسي او بروبليم fait créer plus de problèmes penser aux solutions donne des solutions بلي غادي نحط راسي كنقولها حتى في لي زيميسيون راديو كو جو في بلي غنحط راسي بالليل وغادي نعس و جو في دوموندي ا مون انكونسيون s'il te plaît ما تضحكوش mais c'est de la réalité mon inconscient trouve moi les solutions pour tel problème je te jure الا تيخدم معاك راه حنا راه مالوغوزمون راه ما كنستعملوش لي ريسورس اللي عندنا كاملين
il faut qu'on utilise toutes les ressources possibles. لأن راه ربي عاطينا كل شيء. هادشي اللي كيطرا لينا بليدوكاسيون وسيرتو حنا العرب. انت مكلخ قلت لكم صغار، انت كسول، انت عمرك ما والله لا كانت منك. شتي هاد الهضره اللي كتقولها الان اونفو elle va être emmagasinée في l'inconscient ديالو. والinconscient ça va se transformer en croyance limitante. Et l'inconscient, qu'est-ce qu'il fait? Tu dis que l'inconscient ou l'univers, ils te font croire, كيوصلوك لداكشي اللي كتامن به اكثر من اللي انت اكثر من الحقيقه ديالك. Tu vois, donc il a عندي دي ressources exceptionnelles et كلشي وتنقول انا ما غنقدش والله ما غتقد. واحد القوس كنفتحوا راه خدموا على لي بيرسوناليتي ديالكم. انا تنقول لي زونتربرونور وقلت لهم داك ام سايز راه يفو كاريمون فير دي كوتشينغ بور لي زونتربرونور باسكو جو فوا كنلقى هذا المشكل في لي بيرسوناليتي ديال الناس. راه يسوفي با دو سو لونسي في لونتربرونوريا. اول كور تنعطي انا في لونتربرونوريا سو المايند سيت، اول كور دابا اوتوماتيك. واخا تكون عندي مع هذاك يا دي جون اللي عندهم 50 اور اللي عندهم 18 اور اللي عندهم 24 اور عندي 8 اور غنقريه المايند سيت. لو بروميير كور واخا نقرا نقول ليه المايند سيت وكيفاش يكون وشخصيته واخا ندير داكشي اون بريف. سي جي بوكو دور جو لو كوتش كومبليتمون. جو لو كوتش باش يولي بري بور اتر انتر باسكو يفو ترافايي لا بسيكولوجي ديالنا. وهاد المشاكل راه ماشي عندنا المغاربه، انا تنخدم مع لي زيترونجي ميم هما حتى هما عندهم هاد لي بروبليم. الاستاذه قالت لي تو نول اون مات غيبقى نول اون مات باغ اكزومبل. دونك c'est une chose importante. Je sais que j'ai fait hors sujet. تنقول داكشي اللي تيدوز ليا في راسي. واش كتسمعوني باسكو كيقول لي كونيكسيون انستابل؟ كتسمعوني مزيان؟ سي بون لا كونيكسيون؟ كنسمعك دو مون كوتي كنسمعك. وي كنسمعك ايمان. سي بون اوكي. دونك شنو كنت كنقول لكم؟ Alors, quand je vais me lancer, si je décide de me lancer, فإذا عزمت فتوكل على الله. باغي صافي يطلع لك الدم غير هو ما تخرجش من الخدمه باسكو طلع لك الدم باسكو تو سامبلومون الباترون داير لي لا بريسيون باسكو غنولي فايق معطل الصباح. والله ما بصح هذا الشيء ماشي كنخلعكم والله حتى غتفيقوا بكري. Justement, Iman, d'après ce que tu as dit, je note un point. كل واحد باش يخرج من لو موند دونتربرونور بلوتو سالاريا ou trop l'entrepreneuriat a un raison derrière. Par exemple, dans le cas ديالك tu as subi des conséquences اللي كانوا في الخدمه ديالك هما اللي خلاو هاد لي كونسيكونس يكونوا بحال هكا. tu as كيتقطع عليك الصوت كيتقطع عليك الصوت اسماء كيمشي الصوت. وي دابا مزيان صافا. قولي شنو؟ قولي اسماء je t'entends. Parle. Apparemment tu as un problème de connexion. Tu as un problème de connexion اسماء. اون برانسيب حنا كنسمعوها مزيان ايمان. وقيلا الا عندك المشكل وقيلا عندك انت. انا كنسمعها مزيان. وبلاتي شوفي انا je changerai de connexion. انا ندير لا 4G pour voir. Je vais mettre la 4G tout de suite parce que le Wi-Fi يقدر يديرها لي. Je vais utiliser la 4G et je vais voir si c'est chez moi. Attends. Voilà. Je vais connecter mon téléphone dos. Donc, les tâches, on va. Voilà. Alors, voilà, on va dire la 4G في PC. Android, très bien. C'est bon, أنا درت la 4G أسماء. C'est bon? Parle. C'est bon? Oui, c'est bon. Non. دابا كنسمعك مزيان. يلا زيدي. شنو كنتي كتقولي لي؟ Alors, je disais parce que tu as parlé vision, tu as parlé conscience, tu as parlé pas le monde du salariat, le monde d'entrepreneuriat. Alors, est-ce qu'il faut avoir une vision? Par exemple, dans ton situation, peut-être que tu as une obligation, tu as passé un vécu salarial
plus ou moins parce que tu as appris beaucoup de choses maintenant, mais au final, ما كانش كيما بغيتي نتيا ما كاينش على اوتور كيما بغيتي نتيا ولو فيكو اللي بغيتي نتيا تعيشي نتيا في لو موند سالاريال. منين جاك لو ديكليك باش تدوزي لو موند اونتربرونيا تافي كوم tu me corriges الله يخليك si je me trompe. Vas-y. T'avais comme déclic le fait que ça fait tu as ساليتي من لو موند سالاريال. كاين ان اوتر اللي يقدر يكون عنده كومان دريم كومان غيف كيقول من صغرو انا ان جور غادي ندير لونتربريز ديالي. كاين ان اوتر اكزامبل اللي غير بارونتوزيازم هاد لا فاك ديال لونتربرونيا وجا كيقول راه حتى انا صافي جو بروندر لا ديسيزيون جو في اريتي لو مون سالاريال وغادي ندير لونتربرونيا. ما كيسيون واش il faut avoir une vision واش il faut avoir une vision وفي لو كا je vais dire le pire cas اللي هو غادي يكون à mon sens انا هو l'enthousiasme. شنو هو le premier pas اللي يقدر يدير الانسان باش يدوز le procès entrepreneurial؟ شنو هو le premier pas اللي يقدر يديرو concrètement parlant؟ واش غادي يكون جالس وغيجي هذاك l'enthousiasme وغادي نقول دو جور au lendemain غادي نمشي غنحط ما ديميسيون غادي ندوز l'entrepreneuriat sachant que l'entrepreneuriat c'est un monde flou الا ما كانش عندنا une vision claire. Alors, قبل ما تدير لو موند اونتربرونيا شنو خصك دير كونكريتمون بارلون؟ شنو خصك تكون حطيتي؟ واش تكون عندك ان بيزنس بلان؟ شنو يكون عندك كونكريتمون بارلون؟ اول حاجه كوم جو تي دي اون شونج با باش نهربوا من الباترون. واش انا فريمون باغي نكون اونتربرونور ياك؟ الا انا باغي نبدل باش نهرب الباترون غتلقى بزاف لي باترون اللي هما لي كليون تو سامبلومون. هذه اول حاجه. دونك نسول راسي لو واي دو لونتربرونور. Pourquoi je veux devenir entrepreneur؟ هذا أول سؤال. غيالمون نكون صادق مع نفسي. واش بغيت؟ باسكو جوني مار بحال دابا أنا بقيت من 2002 وأنا باغي ندير لونتربرونوري. أنا سيتي لا زون دو كونفور بالعربية. وحاجة أخرى قبل ما نبدا une chose que je ne savais pas avant. شنو هما لي فالور ديالي؟ إلا لا باغ اكزومبل parmi les premiers valeurs اللي كنقدس لا ليبرتي. كيفاش انت علاش جي سوفير باسكو انا كنبغي لا ليبرتي وانا جو سوي سو لا ريسبونسابل جو نو سيبورتي با ان باترون تو سامبلومون. علاش حيت باغيه الحر ما بغيتش شي حد يتحكم فيا. هادشي ما فهمتوش قبل. كما قلتي لو بروميير با اول حاجه جو ترانسمي فالور كي سون لي فالور اللي عندي انا. واش لا فالور ديالي لا سيكوريتي جو ترانسرا دايوغ سي اون فو افوار فو كونيتر نو فالور il suffit de rentrer sur l'internet وخرجوا لي فالور واختاروا واحد 10 بياخذوا لي 5 بروميير وتبقى نسول على راسي شكون اللي الاول واش اسكو سا او سا. بحال جو بروسيد انا كنديرها في لي كوتشينغ مع ادوفي جو بروسيد بار اليميناسيون وناخذ لي 5 بروميير. الا كانت عندي باغ اكزومبل لا فالور سيكوريتي امبورطونت جو نو كيت با مون ترافاي. الا طلعت لكم لا سيكوريتي سي با لا بين دو شونجي باسكو لونتربرونيا هو العكس ديال لا سيكوريتي باسكو tu كما قلتي دون لو فلو. دونك اش غندير واخا supposons que je vais être entrepreneur parce que ça, j'aime les défis, parce que parce que justement la liberté, parce que je veux me réaliser, parce que ça va alimenter mon âme, tout ça. Je veux me lancer. ما غنمشيش نديميسيوني ونتلاح. راه الا ما كانش عندكم un fond de roulement, je sais pas si tout le monde me comprend, يعني واحد شويه الفلوس pour votre entreprise et pour votre vie وفي الديماراج راه غديروا مارش arrière. ما غتلقاش الفلوس في جيبك سورتو اللي عنده دي زونغاجمون وغتصدق بزمنك. وجو تو جور كو خدمت مع ناس اللي كانوا دي زونتربرونور وتا وصلوا ان سيغتان اج كبار بحالي ورجعوا دي سالاري. تنقول لهم علاش؟ تيقول لك وراه هذاك ما كيخلصنيش والاخر وهذا سي ان اوتر بروبليم نهضروا عليه ديال لونتربرونوريا البروبليم ديال الريكوفرمون. دونك دار فايت مسكين هذاك ما تيخلصوش تيقول لي بعت طوموبيلتي رجع سالاري عند الناس. Donc, je vais te lancer. Je vais dire une stratégie. Dans 2 ans, dans 3 ans, dans 5 ans. Qu'est-ce que je vais faire? Quel est mon projet? Je vais faire en parallèle, tout simplement. Je vais faire l'étude de marché en parallèle. Je prépare mon business plan. Je vais faire le plan de financement. Je vais faire le projet. Je vais faire le flux. D'où je vais ramener de l'argent. Je vais faire les investissements que je dois faire. Je vais préparer ainsi, bchouïa. Est-ce que je vais commencer à faire des épargnes? Bien sûr, il faut faire des épargnes. Et plus, comme dit tout à l'heure, quand je l'ai formé, plus vous avez de l'argent, plus vous êtes le projet d'IEL. Donc,
je me prépare ونبدا le projet. Si j'arrive انني نخدم يعني هنا ما كنتلونساش بعدا entre parenthèses parce que دي شتا بزاف مع لي زونتربرونور que ça soit مغاربه que ça soit étranger. اول حاجه تنقول له واش درتي ليتود دو مارشي تيقول لك ما دايرهاش. هذه دائما درتي البيزنس بلان ما تعرفش شنو هو البيزنس بلان. وسيتي parmi les choses qu'on a fait apprendre العام اللي فات لي زونتربرونور الفكره comment préparer un business plan. وبلي كنوصل مع ليتود دو مارشي هو داير لي البيزنس بلان ما دارش ليتود دو مارشي. دونك غندير البيزنس بلان parmi les étapes ديال البيزنس بلان ليتود دو مارشي غادي نديرو غنبدا نبريباري البروجي كي تاكري غير ستاتيو. انا اللي كنقول لي زونتربرونور كومونسي بار لو ستاتيو دوت انتربرونور ما تلونساش في الشركه من الديبار ونبدا نخدم جو تيست المارشي. لو جور اللي غنحس براسي ايكيليبري نخرج من الخدمه. ما تجيش وتلونساو صافي لا عندكم فلوس مخبينهم. وحاجه اخرى tu me dis les pas il faut avoir un mindset d'entrepreneur. Si tu veux c'est quoi un mindset d'entrepreneur اول نقطه l'entrepreneur il doit savoir que خاص يكون عنده le sens du risque le sens de responsabilité. Il doit savoir que tout ce qui se passe au niveau de son entreprise راه il est responsable. ما يقولش راه كوفيد دونك جو في غير نجلس في الدار. لا راك ريسبونسابل. لا سوسيتي غرقات راه ماشي حيت كوفيد راه حيت انت تو غيا في. اللي كيجي عندي انا انتربرونور تيقول لي عندي مشكل كيسكو جو في تنقول لي في كيلكو شوز بلي غتفكر في شي سوليسيون والله حتى غتلقاها. دونك il faut bouger. Donc déjà me préparer avant que je me lance, me préparer à le mindset. Je dois avoir un mindset de leader. Vraiment اول حاجه كنقول les entrepreneurs être leader déjà leadership de soi. نعرف نجيري راسي ونعرف il faut que je sois disciplinée. نفيق بكري يكون عندي un planning je vais faire ça. il faut savoir بانني انا بلي غنتلونسا راه ما كاينش اللي غيعطيني لي غايقول لي هاك سير دير هاد خدم لي هاد لو دوسي عمر لي هاد لابيل دوف ولا دير لي لا كونطابيليتي ولا عطيني البيلون ولا جيب لي تيل جو سي با 100000 درهم دو شيفر دافير بار موا. جو ني بلو سا. انا هو هذاك الشيفور وانا هو ذاك الباترون وانا ذاك الكورسي وانا ذاك الكوميرسيال وانا ذاك السكرتير. انا مني كلشي ماشي تنخلعكم ولكن سي لا رياليتي. غير pourquoi je dis ça c'est une préparation psychologique. avant de me lancer tout seul غنوجد راسي تيان دابا انا نخدم براسي راه ماشي داكشي اللي كنسمع راه الطوموبيله الواعره ومن نجي حتى ل 12 بغات الشركه غتسد. يمكن داكشي كنخدم شحال هادي الانتربرونور ديال دابا قاصحه ماشي سي با سا. غادي تلونسا وانت موجد راسك بانك ريسبونسابل انك باغي تدمر باغي تضرب سماره بالعربيه غتعرق على داكشي اللي غتجيب. هذه من جهه اخرى غنعرف بانني كما قلت لك بلا نوسيون دو بريز دو ريسك. الا ما ريسكيتش ما نوصل حتى حاجه. جو ريسك ندخل لواحد البروجي خاصني نتلاح بلي غادي هذاك او ميم طون انت تلاحيتي فوالا في داك لو بروجي ونجح سا فورج لا بيرسوناليتي شخصيتي كتقوى. راه بلو اون ترافاي هكا راه بحال tu passes par des épreuves. plus tu réussis une épreuve plus tu avances dans la vie. c'est comme ça. زعما في اي حاجه كو سا سوا بلا في بريفي كو سا سوا في الخدمه راه محدك كدوز شي حاجه قاصحه كتنجح. ربي راه ما كيحطيناش الامتحانات غير هكاك في الحياه راه كيقويونا. راه بحال كنكونوا فريمون في ان جو ليفل 1 ليفل 2 ليفل 3. دونك ديجا جو مي بريبار لو مايند سيت il est très important. راه الا ما تلونسيتش راه ما نجيش نتلونسا نقرا على لو مايند سيت. سي كوا لو مايند سيت دان انتربرونور كيفاش خاصو يكون. كما قلت لك اول حاجه لا بريز دو ريسك. je dois prendre le risque ou je dois être responsable de tout ce qui se passe au niveau de mon entreprise. Et je dois avoir واحد الحاجه مهمه. Le leadership ça veut dire quoi? je dois avoir une vision et une mission. راه maintenant اولا la passion فكرتوني. je dois être passionné par ce que je fais. راه الا ما كنتوش passionné vous allez vous arrêter au cours de la route. La passion, qu'est-ce qui m'anime? Qu'est-ce que j'aime faire? Je suis passionné, je transforme cette passion en mission et en vision. نعطيكم l'exemple غير باش تفهموني. ما باسيون حيت انا هادشي راه ما كنخدمش عبثا راه هادشي كله دايره ما كنقولوا لكم حتى درتو انا وداروا معايا لي زاميريكان اللي قراوني باش نقول لكم. Quelle est ta passion de vie humaine? Ma passion de vie est d'aider les gens. واخا comment tu peux on m'a posé ces questions là. Comment tu peux transformer cette passion en projet, en vision? Oui, donc quelle est ta vision pour le monde? Je veux voir les gens heureux. Comme ça, j'ai répondu comme ça. Waha. Comment tu peux
quelle est ta mission? La mission, c'est la contribution pour que cette vision soit réaliste. C'était quoi ma mission? Ma mission, d'accompagner les entrepreneurs. Tout court. تلونسيت راه ما تلونسيتش عبثا راه لي ما درناش هاد لي بوان قلتي لي دابا لي بارا فريمون اول حاجه و ميم طون انا كنوجد لو بروجي كيما قلت لك لو بيزنس بلان داكشي قبل ما نخرج للخدمه اول حاجه نطرح على راسي سؤال كيلي ما باسيون كيفاش جو في traduire cette passion en projet comment quelle est ma vision pour le monde et comment je peux traduire cette vision en mission. Bien, ce sont les piliers. الركائز. شنو هي l'ambition ديالي donc هادو تتسمى la vision et la mission c'est le côté âme. غنجي le côté يعني âme يعني la contribution dans le monde. شنو بغيت نجيب حسب اللي كندير entre parenthèses un projet إلا هذاك le projet اللي ديستيني غير باش نربح الفلوس ça va pas marcher. إلا كان عندي هذاك لو بروجي لواحد الغايه اكبر مني بحال ستيف جوبز بلي دار ابل كيس كيل ا دي ما فيزيون ان اورديناتور بور ان امريكان داكشي علاش نجح داكشي علاش كاينه ديك الاسطوره هذوك الناس اللي نجحوا في لي بروجي ديالهم راه ما نجحوش عبثا راه كانت عندهم يفولي فريمون لو بوين كومون ديالهم الا درت لكم لي فاكتور كلي دو سوكسي باسكو جو سوي سيرتيفي ان فاكتور كلي دو سوكسي دي زونتربرونور الا درت لكم لا فورماسيون 2 جور ولا 3 جور نتقرا غير هادشي شنو راه هاد الناس كاملين بما فيهم ستيف جوبز ايلون ماسك جيف بيزوس كلهم عندهم قاسم مشترك لا كونتريبيسيون بغاو يغيروا العالم وبلي يغيروا العالم جاب لهم ربي الفلوس والفلوس ماشي هو اللي فريمون يعني بوغ لارجون اي ان موين ني با ان فان الا غنطلق بهذا الشيء نجلس مع راسي ونخدم على راسي ونشوف ما باسيون ما فيزيون ما ميسيون en même temps, après lancer le projet, on préparer le mindset ديالي كما قلت لكم نخدم على la personnalité si je suis pas leadership واحد النهار درت واحد ويبيلر قال لي واحد السيد si on n'est pas leadership est-ce qu'on peut déléguer ça à une autre personne قلت لي qu'est-ce qui vous empêche de ne pas être leadership سير خدم على la personnalité ديالك في دي كوتشينغ tout simplement انا كنت كنهضر هكا واش فهمتي راه عرفتي شحال خدمنا على المصايب اللي كان عندنا في الشخصيات ديالنا مع الله يسمح لي الله يرحم والدينا ça s'apprend شوف كل شيء ça s'apprend et sur le terrain et الشيء اللي كيبغي يتبدل تيتبدل اللي بغى يطور شخصيته كيطور شخصيته لا كونفيونس ان سوا راه يمكن واحد كيما كورونا واحد المرض اللي كيعاني منه الاغلبيه المغاربه مي سي اون شوز كون ابخون كنطور شخصيتي كندير دي كوتشينغ تخدم على راسي بلي كنجح في واحد الحاجه جو مو فيليسيت برافو جي ريوسي ما نبقاش نقول وانا كسول وانا مكلخ حيدوا هذيك لا كولبابيليتي حيدوها félicitez-vous pour toutes les toutes petites choses de la vie اي حاجه درتها لو قد هكا ولو جو نسي با ولو طيبت واحد الحليوه ودرتها مزيان برافو اسماء راه كنعرف ندير هادشي كيطور لا كونفيونس ان سو وما تقارنوش راسكم بالاخرين بانير لا كومباريزون باسكو chaque être humain est unique كل واحد جايب واحد الوسط واحد التربيه واحد لا جينيتيك ميم لي كومبورتمون ديالنا وداكشي راه كيجيو من لا جينيتيك كنورثوا داكشي على والدينا دونك ما نجيش نقارن راسي بواحد اخر كان في واحد البيئه واحد اخر دونك جو ترافاي سور مي بيرسوناليتي جو ترافاي مون ليدرشيب نعرف بانني ريسبونسابل تكون عندي اون ريلاسيون سين افيك لارجون بلي غيكون عندي الا بغيت نديفلوبي داك ليسبري انتربرونيال علاقه زوينه بالفلوس انا عارف بان الفلوس او ديبار راه هو المشكل رقم واحد غتبقاي تضربي تماره راه ماشي كيما خدامه والله لو فيرمون تيدوز ليا كان كوفيد ما كاش سي ني بلو لو كا تضربي تماره جو دي او ديماراج مازال كنطراسي على لو ديماراج كتضربي تماره في الاول سوف اكسبسيون راه تو نا با دارجون الفلوس parce que c'est normal الناس ما كيعرفوكش بشويه ça commence à se développer يعني الفلوس كيجيو ابري كيدخلوا وبلي كتسرح الطريق والله الا كتسرح مزيان الحمد لله كتولي tu n'as même pas besoin quoi qu'il faut faire toujours le commercial mais je peux te dire que تيوليو لي كوموند يجوك بوحدهم واخا ما كتقلبيش دونك
je voulais dire quoi encore. Donc, تكون عندي علاقة زوينة بالفلوس. إلا بغيت هذا الشيء c'est dans le changement, le déclic du mindset. نعرف بأن الفلوس الشركة ماشي فلوس وما نخسرش الفلوس بزاف. Je ne dois pas gaspiller l'argent de la société. نخسر surtout des marges. J'ai vu beaucoup d'entrepreneurs تيدير الشركة تمشي واحد النهار شفت واحد السيدة كانت خدامة كان عندها لا سوسيتي ولات سالاريه. قلت لها سميتها رحمة. قلت لها رحمة كاسكي سي باسي؟ قالت لي كون جيتي عندي كون شتي اللوكال الواعر اللي كان عندي وبدات خدامه في الاول عجبها الحال والطوموبيل ومبرعه من بعد رجعت خدمات سالاري ريسبونسابل كاليتي. علاش؟ هي عاودت لي خسر لا وديماغاج كنمشي بشويه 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 حتى صرنا نكبر. صح سي ان اوتر بلان بور ليدرشيب يكون عندي ان جراود مايند سيت لو مايند سيت دو كيلكان كي فو غراندير. الا كنت فيكس مايند سيت شكون هو الفيكس مايند سيت؟ هذاك اللي كيخاف من الكريتيك ما كيبغيش ايفولوي كيبغي الناس كلهم يبقاو يصفقوا ليه انت واعر انت زوين. لو غراند مايند سيت سي كيلكان كيبغي دائما يجرب. جو فو ابروندر جو فو اتر ميو جو فو نكون احسن. وشنو اخر تيقول الا ما نجحتش سي با غراف سي اون اكسبيريونس. كما كيقول نونسيل هذا مانديلا نيلسون مانديلا تيقول moi je ne perds jamais ou je gagne ou j'apprends. دونك وانا انتربرونور وبديت الا درت شي خطا سي با غراف رانا كنتعلم نكون بحال هكا. وحاجه اخرى لا فورماسيون سي فولي اتر انتربرونور واخا تلونسا راه هذا الوقت ديال لي فورماسيون كونتينيو و سي فاسيل يسوفي باش تدخل سور لو نت وتحضر شي فورماسيون كاع. فورميفو et entourez-vous des gens qui sont positifs ناس ايجابيين. راه الا سمعتي الناس ما تلونساش ما ديرش البروجي اتونسيون دابا لا كريز واش حماقيتي تخرج من البنكه باغ اكزومبل تيقول لك بحال هكا اياكم وانا محبطين. الا بغيت نتلونسا نيتودي نيت واش انا قاد على هذا الشيء وندير لو بيزنس بلان ديالي ونشوف كما قلت لكم جو دون لي بيلي لا ميسيون لا فيزيون. سي جو سوي كونفانكو فهذا عزمتها فتوكل على الله ونبقى نطور البيرسوناليتي ونعرف بان الشيء لا ريوسي دون اون انتربريز سي تو دابور لا ريوسي ديال لو مايند سيت. الا انا غنجح في المشروع ديالي راه غنجح بمخي اللي غينجحني باسكو جو كروا اون موا و جو كروا اون مي كومبيتونس. انا فيا قادر باذن الله انني ننجح. وكما كنقولوا حنا في لابانيل سي كيلكان ا ريوسي اون اي توس باغي. الا شي واحد دار شي حاجه اون اي كابابل دو فير لا ميم شوز باسكو اون اي توس باغي. غير الثقه في النفس ولا بيرسيفيرونس ونحط لي زوبجيكتيف من الاول بلي ندير لونتربريز ديالي ولا غنبغي نتلونسا. كاين مون اوبجيكتيف ان اوبجيكتيف اللي غنحط قدام عينيا غنقول بغيت نكون الاول في المغرب. بغيت ندير مثلا لو شيفر دافير جو سي با تيل. نحط ان اوبجيكتيف. ان اوبجيكتيف doit être écrit parce que l'univers ne va pas savoir ce que vous voulez exactement. خاصك تحط l'objectif ديالك وتبدا تراجعو حيت يقول لك ان اوبجيكتيف écrit il est atteint à 50%. Un objectif écrit et révisé, il est atteint à 100%. Parce que بلي كنبدا نشوفو العقل الباطن تيخدم عليه وتيبدا يهيئ لي فرص باش كنتلاقى بالناس ونعرف الناس. دونك يعني كيبين لونغاجمون ديالي. دونك نكتب لوبجيكتيف و جو في لا فيزواليزاسيون. عرفتي لا فيزواليزاسيون راه كنديرها كو سو دي كوتشينغ دونتربرونور ولا كوتشينغ دو في. راه اي واحد نغمض عينيا و جو مو فوا ديجا وصلت لذاك لوبجيكتيف. كنسد عينيا جو كومونس ا فيبر صافي دافونس صافي انا راه وصلت حيت بلي كتعيشيها tu l'as fait aujourd'hui ou demain ou après-demain وكتبقاي تشوفي داك لوبجيكتيف. العقل الباطن لا يفرق بين الحقيقه والخيال. تيسحبوا داك الشيء راك عشتيه ديال بصح. دونك تبقى كيسيون دو طون كتوصلي لداك الشيء tout simplement. Donc دائما je pratique la visualisation. دائما je dois visualiser. دائما نشوف شنو غدا المستقبل شنو كاين فيه. راه غنوصل je crois en moi tout simplement. Donc, entreprendre, ماشي un enthousiasme كما كيبان ولكن c'est un savoir-faire. C'est un procès اللي خصك تدوز به. عاودي ما سمعتكش راه عندي لا كونيكسيون مزيانه. عاودي لي شنو قلتي ديما. Attends, je vais essayer de me rapprocher. Entreprendre, c'est pas un enthousiasme qui vient du jour au lendemain, mais c'est un procès.
عرفتي ذاك النهار كنقرا واحد المقاله دايرها ايلون ماسك. عرفتوا ايلون ماسك هو ديال هذا سبيسي وداك الشيء. تيقول لك لي جون كخوا كون ا دو لا شانس الوغ كون ترافاي شحال قال 7 sur 7 20 jours سبيس فوالا سبيس اكس هذيك. دونك قال لك تنخدموا 20 ساعه في النهار و 7 sur 7. الشيء اللي بغى يوصل شي حاجه راه قلت لك في الاول خاصك تعرق عليها، ولكن افون تبريباري المايند سيت ديالك وبلي بدا تخدم تبقى دائما تخدم وتعرف راسك. كما قلت لكم راك tu as plusieurs l'entrepreneur il a plusieurs rôles استراتيجيك. ماشي نبقى انا في لوبيراسيونيل. انا كنشوف تنقولها بزاف لي زونتربرونور tu es là كتخدم. هو عيط لهاد الكليان واش انت شغلك دير ريكوفرون ماشي غديرو في الديبار اللي تكون بوحدك باسكو tu es seul. بلي لا سوسيتي غتكبر tu dois déléguer. il faut déléguer الخدمه. الا بغيتي دير كلشي tu n'as pas confiance في البيرسونيل ديالك راه ما يمشيش معاك بعيد. الا بغيتي الشركه ديالك تنجح je dois من الاول une charte de valeur تتعلق في لا سوسيتي. La vision de la société, la mission de la société, où on fait des réunions avec les chefs et on leur transmet la vision. C'est ça le leadership. Quand tu fais intégrer la vision, la mission ديالك في العقول ديال الناس اللي خدامين معاك ça les motive. تيولي انغاجي معاه. واحد لونتربرونور ديك السيمانه اش كيقول لي كنضرب سماره. واحد خدام معاه اش تيقول لي كنضرب عليك سماره باش طلع البروجي ديالك. الوغ كو مسكين قلت ليه راه tu les as pas engagés. قول لهم بلي انا كنجيب ان سالاري شي موا ولا ما عجبكش الحال الباب هادشي اللي تنقولوا البريفي راه هادشي اللي تيتقال للبيرسونيل مالوغوزمون. ونجيب منه 100. داك النهار قلت لواحد السيد لا سوكريتير غتمشي قال لي بيرسون انديسبونسابل. قلت له نو دي با كوم سا. هذيك راه ضربات معاك سما خدمات معاك شحال معايا عارفه بزاف د الحوايج. ما تخدمش بديك لاغونس دو باترون. راه ماشي انت اللي كترزق باسكو مالوغوزمون حنا العقليه المغربيه رزق الله. تشوف بانني انا هو الرزاق ماشي هذاك. وبارمي لي شوز اللي زوينين في لونتربرونيا انك خارج الصباح راه ما عندك كيما قلت لك ما كاينش ان سالير. واحد النهار تربح واحد النهار تدخل بزاف يعني كتخرج دير الكوميرسيال وكتجيب ولا ما كتجيبش. يعني كتوكل كتعرف بان راه ماشي الفيرمون اللي غيدوز في لافان دو مو ان ربي غيجيب لك شي حاجه. يعني كيكون حسن التوكل على الله كتولي منك لخلقك. سا دون با كنتفكر دكتور سميتو طارق سويدان تيهضر بزاف على لونتربرونيا. تيقول لك لو سالاري سي ان اسكلاف. تيقول له ماشي عبد هكا عبد. قال لي بغيتي تخرج وبغيتي تدخل كتسني. وي انا جافي دو مال بلي كنت خدامه عند الناس. جافي دو مال مثلا عندي ان ميدسان خصني نخرج نشوف جو نو سورتي با. يعني غنخرج عندي كما كيقولوا المصريين الشديد القوي. والله العظيم الا كانوا المناسبات في العائله وداكشي جيتي لا سول اللي ما كتحضرش باسكو كيخدمونا لي جور فيري كيخدمونا. ولا بغيتي تخرج عندك طلب انا قداش فلاش وجو سوي دا ونعيط لواحد بحالي الله يخليك واش نخرج كتجيني طايحه. جي جامي اكسبتي سي ما بيرسوناليتي. دونك au moins هادشي ماشي تنقولها باش نقول للناس كلهم طلونصاو. انا جو سوي اون تران دو بارلي دو لا رياليتي لي بور اي لي كونتر. كيما قلت لكم راه ماشي كلشي ندير لونتربرونيا. الا انا عندي باغي التحدي وباغي نمشي بعيد وباغي ننجح وباغي نحقق شي حاجه ومستعد انني نضرب يعني غندوز على العقبات وغنامن بان واحد النهار غنوصل راه يفو ميو ترافاي بور سوا مي سينو سي جو سوي با كوم سا غنتكمش ونجلس بلاصتي ولا ما نبقى خدام عند البشر تناخذ سالاري ونصبر الهبال ديالهم بالعربيه. Il faut surtout pas oublier que un jour راك انت كنتي سالاري وهربتي من لو سالاريا. دونك il faut prendre en considération que راك انت خدام مع كان نتر هيومان. tu dois le respecter كما كنتي انت كتقلب على لو ريسبي قبل. هذا هو المشكل. المغاربه ماشي تو الموند مي لا بلوبار انه تنسى بانه كان سالاري انه دي بون انه مخدمك راه داير فيك خير. هذه سيستيماتيك. انا ترافايي مع واحد كانوا جوج شركه مغربي واترونجي. تيقول لي واش شريت ليه هذا المغربي تيقول على ليترونجي عمرت ليه لوزين شريت ليه لي ماشين الوغ كو سي لوي كي ا في ابيل ا لوي وتشارك معاه هو اللي دبر عليه من بلادو. دونك تبقى ديك عقليه ديال ديك الفلوس ما مارش بلو. راه يفوت تيتر ليدرشيب. بوكو في ان شاء الله راه سي توجور تري بيان افيك هند راه سي نولي مزيان. اون فا فيغ هذا لا ديفيرونس انتر ليدر و ان ليدرشيب و ان ماناجير. راه يفوت تيتر سي تو فو لي دو. مي الا ما كنتش باسكو الماناجير كيس كيل فوا
Le manager, il voit les résultats. Le leadership, qui gère l'être humain. Ou bien gérer l'être humain, خاص تكون عندك déjà une mission de vision وتكون عندك ديك l'empathie ou l'esprit de communication. عندي une équipe, انا patron. Je communique, نتشاور معاهم, نقول لهم, نحس بهم. واحد دار اون ايرور, انا تنعلم لي زونتربرونور l'intelligence émotionnelle. الا عندك ان سوبوردوني عطيتي واحد الخدمه ما داراش وماشي غنبدا نسب فيه. انا جي في سا سورتو ما كاينش كنتقبلوا بالنسبه للرجال. واش مراه موقفه الرجال كتسب فيهم واللي ما عجبوش حتى الدراري بحال هكا الباب وما حنين الراس باسكو متزوجين عندهم وليدات؟ هادشي انا زعما خرجت من الخدمه صافي 3 ولا شحال دابا. انا باش بديت نخدم راسي راه جاري با اكسبتي هادشي. تنتفكروا سورتو بوغ لي زوم. تنقول مساكن زعما ولا كتسمعي باترون راجل كيغوس على راجل بحال لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. زعما كتشوفي ديك الاهانه الهليو بالعربيه كتنقولها من الهليو واحد على واحد. راه داكشي راه ما نصبرش عليه. انا كنت كنجاوب مع لي باترون ديالي ومع ذلك كتبقى فيا الحال. ما يعني خصك تكون ان بون اكزومبل بوغ باني هذوك التهكمات اللي كانوا على الناس قبل وتخدم على ليتر هيومان كما قلتي. سا رجوان لو بوين قلتي تحط لي فالور اللي بغيتي في الاول قبل ما تلونسا في لونتربرونيا ويكون دي فالور هيومان. دي فالور هيومان. وكما قلت لك il faut être leadership ça veut dire quoi؟ ان هذوك انا غنكون اكزومبل. هذاك البيرسونيل اللي معايا يدوا مو سويفر باش يتبعني خاصو يشوفني اكزومبل. جو سوي اسودي جو فيان اتون كنحن على الناس كما قلت لك. جو دو ديفلوبي مون انتيليجنس هذا émotionnel. Ça veut dire quoi? Comprendre les sentiments des autres, comprendre leurs réactions. Et ce qu'on dit toujours en PNL, quelle est l'intention positive? حنا كنقولوا في لا PNL اول postulat de la PNL derrière chaque comportement il y a une intention positive. الا هذاك ما دارش ديك الخدمه نمشي عنده كيس كي سباس ماشي الخدمه غلط. عندك جو سي با كنحيدوا لي 3 جور في الصالير باغ اكزومبل. جو فودي نيمبورط كو. راه هادشي راه ليطا ليسبري ديال ليدرشيب راه خاص يكون حاضر عندك. الا بغيتي تنجح شي بلي غتعامل مزيان مع البيرسونيل اللي خدام معاك. ايكوت سكو جي دي خدام معاك ماشي خدام عندك باسكو المغاربه تيقول لك خدام عندك. وي خدام عندي. انت خدام ما عرفت كاين بوست خدام عندي راه خدام معايا. لي زيترونجي دابا راه كنقارن مالوغوزمون. واحد السيده واحد النهار قالت لي علاش كتقولي في لا راديو علاش كتشكري لي زيترونجي؟ قالت لي حنا مسلمين. قلت لها وي حنا مسلمين ولكن راه جو فوا راه خدمت مع هادو ومع هادو. خدمت مع لي زونتربرونور ماروكان مع لي باترون ماروكان لي زونتربرونور اترونجي لي باترون اترونجي. راه مالوغوزمون راه المعاملات J'ai oublié que le fait que si tu valorises quelqu'un, avec la personne, تقدر تخرج من l'état ديال انها تكون négative ou non productive وتدخل la notre champ اللي تولي productive وتولي voire même puissante هذاك l'état اللي كدير. Tout à fait. شي تيقول لك le leadership il crée des leadership. Ça veut dire كنشجع. حنا واش كنشوف مالوغوزمون الواقع المغربي واحد تيبان لي قاري واحد تيقاري عندي في لا سوسيتي والله ديال المغاربه اون جينيرال كيجي مول الشكاره كيبدا يهرس فيه بالعاني باسكو قاري عليه. الوغ كو واحد لوم دافير امريكان سميتو دافيد يو سي لو بريزيدون دو ديسبلاي تشانل. هذا تيقول لك ما بوليتيك دون لا في دومبوشي دي جون كي سون ميو كو مو. علاش؟ باسكو جو في ابروندر منهم. الوغ كو حنا راه فريمون راه ربح ليك الا جبتي ناس قارين. ربح ليك انت شركتك راه ما كديرش الخير في الناس. راه ديال العقليه ديال دابا عقليه ديال لونتربرونور. واحد الناس هذاك راه سي ان كولابوراتور. انا جو مغابيل جو ترافاي افيك ان اسبانيول وحق لاش كان تيقول لينا هاد الشركه كنديرها بدبي بغيت كلشي يطلع معاه. ليكيب كلها طلع تيعرض علينا درنا شي حاجه مزيانه كيعرض. شوفي العقليه ديال الكوار بالعربيه والعقليه ديال المغاربه كي دايره. راه سي مالو الوغ كو سي با خلي المعامله بالدين ومعامله لوجه الله. دابا حنا راه غير باش سي بور لو بيان دو طون انتربريز il faut que tu valorises ton équipe. الا بغيتي تنجح الا بغيتي تكون عندك لا سوسيتي ديالك او بريالابل بغيتي تنجحها جيبي بون ايكيب وثيق فيهم. ثيق ديليغي لو ترافاي. il faut déléguer. ما خصنيش كلشي باغي نديرو انا باترون باغي ندير كلشي. جو ديليغ لو ترافاي نثيق في الناس
ما نخليش هذاك انا الباترون يشوفوني يبداو يترعدوا، راه يترعد حداك ويغش موراك. ونحس بالناس ونكون قريب كما قلت، تكون عندي اون بون ريلاسيون افيك لارجون، ما نبداش نطب الفلوس من الاول، بشويه بشويه ندير لا فورماسيون كونتيني، نخدم على شخصيتي نخدم على شخصيتي نخدم على شخصيتي. غير ديجا واحد الحاجه بلي شي بور ديفلوبي هاد لو مايند سيت، انا تنقولها لي زونتربرونور في الحصه الاولى تاع لي فورماسيون، تنقول ليه ديجا كنعطيه لي تعطيهم لي بوين كلي، هادشي اللي قلت لكم بلوز او موا. Déjà, comment installer ce mindset? C'est prendre conscience que j'ai toujours le mindset d'un salarié. Et donc, شنو خصني نكون؟ غنحط مثلا لي بوين اللي عندي دابا في شخصيتي. مثلا انا عندي واحد لا ريلاسيون ديال سالير فيكس لا راه غيولي فاريابل، جو دي نيمبورط كوا. انا ماشي ليدرشيب، خاصني يعني نحط qu'est-ce que je suis, qu'est-ce que je veux devenir. Donc je veux me dire tiens, voilà comment je suis. Ah, بغيت نولي un bon entrepreneur, je dois changer ce mindset là. Et après غنبدا نخدم على راسي. اي ديجا لا بريز دو كونسيونس مهمه، اي حاجه لا بريز دو كونسيونس. مرت لا بريز دو كونسيونس، واحد ديفو فيا لا بريز دو كونسيونس. كون جو برون كونسيونس دو كلكو شوز تيقول لك راه بحال نص ديال العلاج. اي بي جو كومونس ا انستالي هاد لو مايند سيت، ماشي غتانستالي هادشي كاع اللي قلت لك في النهار، خدم عليهم. وانا قبل ما نطلونسا وانا بلي كنبدا نخدم سور لو تيران، يا دي شوز كي فون شونجي شي توا بشويه بشويه. بالعربيه غتحكي في السوق، غتحكي وخلي. ولا بور الا بغينا نطلونسا يفو بانيغ لا بور. شوفوا العدو ديال لا بور هي لاكسيون، وما تسناش تكون واجد شي نهار. سو سون تيقول لك l'entrepreneur c'est qui? C'est quelqu'un qui se lance et met un parachute pendant la route. عمرك ما تكون واجد 100%. فاذا عزمت فتوكل على الله، غير خدم هاد لي بروميير الشويه اللي قلنا وتلونسا وما يكون غير خير. زعما y a pas de raison, y a pas de raison, je le dis très bien, y a pas de raison pour ne pas réussir. غير il faut persévérer. نتقاتل على تنقول نتقاتل على داك البروجي، نموت ونطيح ونعيش عليه، ما يحبسني لا مرض لا صحه لا امي يلاه ماتت ليا ولا غد لي صباحه خدامه مشات لي امي بكوفيد، راهم البنات راه عارفين. لا حتى حاجه. لا في عندي انا اوبجيكتيف، غنحط لوبجيكتيف ديالي قدام عينيا وغنتقاتل عليه باش نوصل ليه كالكي سوا لي زوبستاكل. وسورتو نكون باسيوني. الا كنت باسيوني هاد العقبات كله ما نتخطاهم، ما نقولش والي على حالتي نرجع للصالاريه. دائما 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 لوبجيكتيف قدام عيني. شي كنعيش وانا كنشوف لوبجيكتيف ديالي، ما ميسيون دو في. اوني با سور تير بار هازار، خاص تكون عندنا واحد لا ميسيون دو في. شنو بغيت؟ غنرجع لك لا كونتريبيسيون باش غنلقى الله، باش غنلقى. يعني انا كنهضر لكم على لونتربرونيا ولكن كنقول لكم عقليه الكور. هما ما كيقولوش باش غنلقى الله، تيقول لك هو il veut contribuer l'humanité tout ça، mais انا تنقول لكم باش غنلقاو الله، نديروا باش نلقاو الله. ربي ما يسولناش صمتي الاثنين والخميس ايمان، درتي حجاب، حجيتي، هذا شنو درتي؟ ماذا قدمت لعبادي؟ نديروا شي حاجه باش نلقاو الله à travers notre projet. Moi je suis en train de voir, je suis l'entrepreneur, c'est quelqu'un qui vit son rêve, il vit son rêve tout en réalisant son projet. انا j'ai réalisé mon projet alhamdoulilah, je suis en train de rêver vraiment parce que كنحس بان انا عندي une valeur ajoutée. الا غندير projet un projet كما كنقول les entrepreneurs، هذاك le projet علاش il répond à quoi؟ ماشي دابا c'est pas le pourquoi je veux faire un projet. Pourquoi je me lance؟ علاش غنتلونسا؟ à quelle problématique répond ce projet là؟ شنو باغي نحل؟ شنو هي المشكله اللي موجوده في بلادي ولا في العالم وبغيت انا نساهم باش نحلها؟ راه على نيتكم ترزقون. شي بلا يكون اللي كتكون النيه كبيره وتيكون الهدف كبير كتوصل. ما كنبقاش بغيت ندير البروجي باش نتهتك بالباترون ولا باش نصبح ناعس ولا باش نربح الفلوس ونكون باترون راسي. يكون عندكم في الحياه اون جينيرال اهداف كبيره في الحياه، نوصل لشي حوايج الهمه كنسميوها الهمم العاليه. دائما نشوف الفوق، ماشي الفوق نتنفق على الناس. الفوق يعني je me trace des grands objectifs dans la vie. Qu'est-ce que je veux devenir? Qu'est-ce que je veux apporter dans ce monde? Quelle est ma valeur ajoutée? راه هادو كلهم طرحوا هاد الاسئله، هادو اللي تشهروا
كلهم طرحوا هذه الاسئله على راسهم، طراساو المسار ديال الحياه، وملي كطراسي داك الهدف والمسار ديال الحياه ديالك كتمشي بعيد. وما كي فريمون راه والله ما تيبقاو يبانوا المعوقات. راه جيت انا دابا نقول معوقات وراني مريضه بزاف وشاده الفراش، راه ما نخدمش. اي سا سابليك ميم ملي كتكون في ان سيتياسيون اللي ما كيكونوش عندك دي بروبليم، في ان سيتياسيون اللي كيكونوا عندك دي بروبليم. بيان سور كنهضروا توجور في لو موند انتربرونيال، ملي سا اريف يجيو قدامك دي زوبستاكل، اي سورتو هذوك لي كلي باش تحل هذوك لي زوبستاكل يكونوا دو بون فوا ولا يكونوا دو موفي فوا. اي تما سورتو ملي كيجيو لي زوبستاكل لا فولونتي ديال الانسان كتهبط. Et pour avoir هذيك la volonté يكونوا قدامك بزاف ديال لي شوا. J'aimerais bien Iman تهضري لينا d'après l'expérience ديالك l'entrepreneuriat c'est un trampoline. ملي كتكوني انت كيفاش كتقدري تطلعي لفوق، ولكن avec un bon foi. Avec un bon foi تختاري الطريق اللي فيها toujours tu gardes tes valeurs معاهم. OK. La bonne voie, je t'ai compris bien sûr. شوفي une chose بعد اللي ما قلت لكمش، si vous voulez avoir des associés, associez-vous. قبل ما نجاوبك على لو بوين انا باش تفكرتها باش ما ننساش. associez-vous avec des personnes qui ont même valeur que vous. واحد عنده نفس القيم في الحياه. كنحس هضرتي على لي بون، هضرتي لا بون فوا. وي شوفي لونتربرونيا كله طريق عقابي، غطلعي وغتنزلي. حاجه بلي نطيح في المشكل شتي تيقول لك باغمي لك. علاش هضرت لكم على الليدرشيب قبيله؟ ليدرشيب تيقول لك خاصو يكون ريزيليون. ريزيليون يعني كيلكو سوا العقبات اللي عنده يريست كالم. بيجيني مشكل ماشي يسخن عليا الراس، نقدر نكعف في ديك الدقيقه الاولى. براد اوكي. دونك دابا جو سي با مشى لي ان غران كليون، دابا ما عنديش فلوس في لا بنك، دابا ما عنديش باش نخلص لي صالير. كيسكو كوم جو تي دي غنبرد ونجلس و je me pose la question qu'est-ce que je peux faire, parce que tu es capable de faire beaucoup de choses. وغتشوفي دوك لي زوبستاكل غيخرجوا من شخصيتك شي حوايج دي ريسورس. tu as des ressources en toi اللي غادي يوقفوا ضد دوك لي زوبستاكل، غادي يحولوا داك لوبستاكل اون اوبورتونيتي. ما غيبقاش يبان لك اوبستاكل، غتحديه، غتفوتيه وتامني ديجا بلي غطيحي في واحد شي مشكل كما قلتي في لونتربرونيا. تامني بان سي باساجي. tu vas te dire من ديبار ولا ديك الساعات لونتربرونيا سي سا، سي دي وي دي با، وانا قادر باش نديباسي هذاك المشكل. سا فا باسي ديجا لا كرويونس بانني غنديباسي، راه غنديباسي تو سامبلومون. وانا عارفه عادي، هادشي عادي، تو الموند باس. شي واخا دوز الشركه 10 سنين راه سي فري المشاكل ابري ماشي هما المشاكل ديال الديماراج، مي توجور كوم سا. Justement, Iman, le démarrage ما تيكونش عندك un historique de comportement. C'est-à-dire ملي كيكون عندك un obstacle ما كتكونش ديجا كان عندك un vécu d'obstacle اللي غتجبد منه لا سوليسيون وغادي تحطها قدامك. Comment avoir هاد الهيستوريك؟ انا نقول لك شتي دابا اش كنديروا حنا في لي كوتشين. كنخدم مع واحد كيقول لي باغ اكزومبل جي ان جو تو دي نيمبورط كو. جي واحد السيده داك النهار كنخدم معاها في فرنسا، سي اون الجيريان بغات دير ان بروجي. بور تو دير دابا غادي نقول لك ليكزومبل وغنكمل لك ليستوريك باسكو سكو تو دي سي سا. راه ولي قلت لك اوترومون يمكن ما فهمتينيش. تنخدم معاها تقول لي بغات دير ان بروجي، سوا elle veut faire une association pour aider les gens, soit elle veut faire carrément de, comment elle m'a dit, elle veut faire le reiki. Bref, une phrase qui se répétait chaque fois. J'ai peur, j'ai peur, j'ai peur, j'ai peur. Donc là, tu as un problème avec la peur. La séance prochaine, on va travailler cette peur. Je veux revenir sur le passé pour voir de l'origine de la peur من جاسك. رجعت معها le passé. بقينا راجعين. La dernière fois, tu as jamais parce que l'inconscient, tu ne dois pas le brusquer. Tu la demande, parce que c'est un peu de l'hypnose. Demande l'aide à ton inconscient. Artiche nous chef. Quand tu te dis à 5 ans, j'ai vu ma soeur mourir devant moi. Il y a quelque chose. Je suis sûre qu'il y a quelque chose avant. Elle s'est vue. Un soldat français. كانت باقا في الجزائر ديك الساعات كيسلخ فما
Elle était traumatisée هذيك اللحظه. qu'est-ce qu'on a fait؟ قلت لها دابا باش غنجاوبك على هذا الشيء. قلت لها غنرجعوا لدابا. قلت لها regarde هذاك لو بيبي ودي موا دو كوا il avait besoin باش ما يتروماتيزاش في ديك الدرجه. بدات تقول لي لي ريسورس. il avait besoin de l'écoute de confiance de هذا. قلت لها فوالا خدينا ça s'appelle les ressources. قلت لها غترجعي لراسك soit d'abord soit à 5 ans soit à 10 ans bref donne-moi une expérience de ressources اللي كان عندك فيها الكوراج اللي كان كل وحده فيها الكونفيونس كنرجعوا كنقلبوا على لي زيكسبيريونس اللي كان فيهم سكي نو مون tout simplement ce que tu as dit و je l'ai ancré ورديتها ليكسبيريونس الاولى تنقول لها واش باقي خايفه تقول لي دونك بلي غيكون عندي اون اكسبيريونس نيجاتيف بلي غيكون عندي ان اوبستاكل كما قلت لك سالك بحال ليفل 1 ليفل 2 ليفل 3 ليفل 4 كيس كو جو في راه ربي ما غيدوزني من الاولى للرابعه حتى غنكون دايزه من الثانيه والثالثه راه ما غيدوزنيش علاش حيت لا بروميير اكسبيريونس راه تعلمت فيها حوايج جي يو دي ريسورس لا دوزيام لا تروزيام دونك اش غنرجع نتفكر الحوايج اللي دازوا عليا في لونتربرونيا tiens l'autre jour j'ai vécu ça comment je l'ai résolu donc انا voilà donc عندي هذا الكوراج par exemple je te dis n'importe quoi عندي الصبر donc عندي هاد لي ريسورس ça s'appelle l'ancrage des ressources من راسي كنجبد لي زيكسبيريونس وداكشي اللي عشت غير لو فات باش كتبداي تفكري وكانت عندي هذيك ليكسبيريونس هادي كتبداي تاخدي ليكزامبل غنقول راسي شتي هذاك لونتربرونور ولا ديك لونتربرونوز اللي عاش داك المشكل داك النهار راه هي ديال دابا وراه الي كابابل وراه عندها هذيك لا ريسورس خاصها الكوراج وي كاين الكوراج خاصها البيرسيفيرونس عندها خاصها لا كونفيونس ان سوا راه عندها لا كونفيونس ان سوا خاصها ليكوت راه عندها ليكوت بحال هكا و جو في روبوندير غنطلع المورال لراسي فهمتيني ابا مازال عندك شي سؤال وي تو مونطون الو كيمشي الصوت ما عرفتش واش vous m'entendez ولا لا لا on t'entend oui on t'entend alors نخليو لي جون اللي معانا يهضروا si عندهم دي كيسيون on aimerait bien نسمعوهم مرحبا On a une question, Iman. انا تنشوف قال لك pourquoi la plupart ديال لي تي بي او كيديروا فايت لا 5e اني ديالهم او ماروك واش كيسيون ديال المايند سيت ولا دي فورس ماجور واش كيكون كانوا في هي اخرى كانوا في انوث بيي زعما واش غينجحوا من غير المغرب اوكي انا ما عرفتش هذه القضيه ديال انا بليتو جو فوا دي جون لا ماشي في 5e اني je vois la pratique rare les gens abandonnent et la خمسين راه برافو donc كتسمعوني حميد كيقول لي لو سون بروبليم دو سون moi chez moi لا كنسمعك مزيان ايمان voilà parce que je vois la connexion la 4G elle fonctionne bien donc ما عنديش مشكل ديال لو سون حميد alors شنو كنت كنقول انا pour moi ce que je vois dans la pratique ماشي لا 5e اني اللي تيديروا فايت الا بقات على 5e اني راه اجتاز لا بلوبار ديال العقبات راه برافو هذا اللي عاش 5 سنين راه يبا ريوسير جو فوا كو بريف انا باش نقول لك علاش الناس كيحبسوا الناس باسكو كيما قلتي بيان سور اول حاجه ils ne sont pas préparés psychologiquement كيسحبوا لونتربرونيا ساهر لا تيتلاح ما كيديرش داكشي اللي كيبغي il n'est pas passionné donc ما كيصبرش ما عندوش peut-être l'expérience professionnelle الا بغيت ننجح كنصبر كتكون عندي اون فيزيون كيكون عندي دي زوبجيكتيف دون لا في باش كننجح راه اون ريوسي وتكون عندي اون كوز ماجور تكون عندي كيسكو جو فو ابورتي دون سو موند راه هادشي تيخلينا نصبروا ونزيدوا ونترانسفورميو لي زوبستاكل
Mais sinon, la cinquième année, sincèrement, je n'ai pas vu la cinquième année. N'est-ce que des faillites 2 ans, 3 ans? Et puis, quel est le problème le recouvrement, surtout. La plupart des sociétés, les qui connaissent ou des faillites, c'est question de recouvrement. Un مشكل ديال trésorerie, parce que la خدمته راه vraiment راه المشكل ديال رقم واحد المشكل في المغرب ماشي هو الشيفر دافير مي سي الفلوس عندك فلوس خارجين بزاف والناس ما خلصوكش. Ok, donc est-ce que j'ai répondu? Est-ce qu'il y a d'autres que... Oui, il a ما دارش البيزنس بلان لو retour sur investissement parce que aussi مزيان اللي قلتيها لي هذه القضيه هذه parce que il a un plan ça ما نديرش un business plan. Ça sert à rien parce que بلي كنديروا le business plan راه كنشوفوا les produits كنشوفوا les charges كنشوفوا le seuil de rentabilité le retour sur investissement. Si je vais me lancer comme ça par hasard راه ما كنتلونساوش راه بحال اللي كيمشي يدوز الامتحان وما ما مبريباريش وما قاريش. Je me lance systématiquement une étude de marché avec un business plan avec une étude de marché complet sur 3 ans, sur 5 ans. Je prends le temps de faire ça. Alors, sinon, là, ça ne va pas marcher. Donc, dans le marché, un job autrement, le secteur d'activité les plus fertiles, deux choses. Tout ce qui est Internet, ça marche très bien. Vente par un. Ça ne sert à rien de dire un site web ou d'attirer أي حاجة si tu n'aimes pas ça. Alors justement, c'est ce que je disais depuis tout à l'heure. Malheureusement, علاش ça marche pas. هذاك شاف الآخر دار قهوة نجحت تيدير حداه قهوة تيلي بوتيك. Il faut شوف. Le projet doit émaner de ma personnalité. شنو بغيت أنا ندير? Qu'est-ce que j'aime dans la vie? Qu'est-ce qui me fait plaisir? Qu'est-ce qui me fait vibrer? Oui, Amine, Amine te dit, est-ce que je peux prendre la parole par micro? Bien sûr, Amine. Donc, il a ma كنتيش كدير صمد si tu fais pas un projet اللي كتبغي في واحد الحاجه اللي كتبغي وكتعرف مزيان هذه اللي تفكرتها ديروا داكشي اللي كتعرفوا وداكشي اللي تتبغي غتنجحوا باذن الله. Faites داكشي اللي قلت لكم l'objectif, la visualisation, la vision, la mission, la persévérance وكون عندي un mindset ديال واحد والصبر وتقاتلوا موتوا عيشوا على المشروع ديالكم. Alors, est-ce que Amine peut prendre la parole? Oui, bien sûr, vas-y. Amine. Ça me répond? Vous avez un temps? Merci, merci Madame pour les conseils très précieux. J'ai juste une petite question. Je suis architecte du secteur public, mais je compte, Inch'Allah, me lancer dans le secteur privé. Le branding, c'est-à-dire le fait d'avoir un message clair dans ton business, d'avoir une vision claire, je le barre au dessus. Quand on a le secteur de l'architecture, مثلا انا باغي نسبيسياليزا في الباتريمون وفي ليكو-construction. Mais le fait c'est que quand tu te spécialises في المغرب للاسف ما كايناش هاد لا ريكونيسونس ديال السبيسياليتي. يعني tu peux pas risquer من الاول في البيزنس ديالك تقول غنخدم انا غير على الباتريمون ولا ليكو-construction. زعما je pense que tu peux pas survivre زعما في الاول خاصك تخدم كل شيء وهاد quand tu essaies de résoudre les problèmes de tout le monde. Tu finis par résoudre le problème de personne. Oui. En fin de compte. Donc, بغيت غير avoir une idée sur واش في الاول خاصنا نديرو كل شيء ونجربوا عاد après on se spécialise ولا من الاول tu prends le risque وتقول انا غنخدم غير هذا الشيء اللي كنبغي واللي كنعرف. و voilà tu prends هذا الريسك هذا. لا هو deux choses. دابا بحال انت درت tu as répondu à l'étude de marché. Allez, je vais l'étude de marché. Quand je fais l'étude de marché et que je vois que ce secteur ou là ce marché n'est pas porteur, je ne te lance pas. Tu peux le projet tout simplement. Sinon, tu vas risquer. Le fait que tu me dis que je vais tout faire, là, il faut se spécialiser. Et il faudrait qu'on ait 2-3 activités en même temps. Ok, mais on dire كلشي شي دي كلشي. راه اللي فلو اللي كيبغي يدير كلشي كيخلي كلشي. Donc, à mon avis, si tu veux faire 2-3 activités, à la rigueur, il est وحده هذه si tu veux risquer بها. Peut-être que علاش ما تكونش عندك هذيك la conviction بانك انت
سي توا كي فا فير فالوار هاد لاكتيفيتي في المغرب. امن بهاد الفكره هادي وحققها، ولكن ما ديرهاش بوحدها. الا درتيها بوحدها سا با با مارشي باسكو تو سامبلومون tu viens de me dire tu as fait l'étude de marché هادشي ما مشيش، علاش غنريسكي راسي فيه؟ فهمتيني؟ فهمت. جو ريسك با جوستومون. هادشي علاش كنأكد انا على l'étude de marché. راه كنشوفوا l'étude de marché اللي كنديروها on rectifie le tir quand on voit que c'est un marché n'est pas porteur كنبدلوه. un segment client qui n'est pas porteur كنبدلوه. le produit n'est pas porteur كنبدلوه. هادشي علاش كنديروا l'étude باش نشوفوا واش ديك ليدي ديالنا واش غتمشى ولا ما غتمشاش. دونك tu as déjà tu as fait ça c'est bravo. donc tu veux risquer risque le ولكن ما ديروش بوحدو. وما عاوتاني ما ديرش كلشي. الا درتي كلشي راه سا با مارشي غتحماق غتولي هنا il faut se spécialiser. D'accord, merci. Je vous en prie. Donc qu'est-ce qu'il y a d'autres questions? الاخر اش غيكون غادي لا انا غادي دونك on prend une dernière question intervention. اوكي ما تقولوش انا راه جو بوز اون كيسيون بيت. يا با دو كيسيون بيت. وبيس كنت تهضر انا تنقولها للناس اللي عندهم ان بروبليم ديال لا بريز دو بارلون بوبليك باش غتهضر ne sois pas concentré comment les gens vont te voir mais concentre-toi sur le contenu de ce que tu vas dire. بلي غتكونسونطرا على هذا سي اون كومونيك بيان. هادشي كنقولوا للناس في لا بانيل سي تو فو بيان كومونيكي خاص لا كومونيكاسيون يكون عندها ان اوبجيكتيف. غنقول للناس شنو بغيت نقول، باغي نوصل واحد الفكره. دونك ما نتحرش لا اش غايقولوا عليا لا انا كنحشم. راه داكشي راه كيتحيد بشويه بشويه. دونك علاش عندنا الانفستيسمون في لي ستارت اب تاي لو ماروك بارابور لي زوت طايحه بزاف. طايحه وي باسكو اش غنقول لكم سي فري كاين ديجا دي بيي اللي بداو قبل منا في بحال نيجيريا لو كينيا بداو قبل. وكاين عاوتاني سي ان بو لو مايند سيت. كاين اللي ما كيبغيش يريسكي لي انفستيسور ما تيبغيوش يريسكيو بزاف. دونك سي فري المغرب راه مصر راه شي غير مصر راه لايحانه بزاف في لي ستارت اب. مي جو فوا كو الصراحه زعما كيداروا واخا هكاك جو فوا كو لو ماروك راه غادي مزيان تيداروا دي زيفور كبار. لي شغل باغ اكزومبل لي بروغرام اللي دايره امسايز راه سي اكستراوردينير. راه كوميم راه غير المغرب بدا شي شويه معطل وخاص ان بو ديك العقليه ديال لي انفستيسور يعني يكونوا لا بور ايدي بلوس لي جون. جوستومون ديك لا نوسيون دي ريسك حتى بالنسبه لي انفستيسور القدام ما تيبغوش يل با ريسكي. غيعطي الفلوس لواحد ستارت اب يلاه باديه واش غتمشى ولا ما غتمشاش. الا رجعنا لا نوسيون دو ريسك. وي جو سي ليجيبت سبقات. ما تنساوش بان ليجيبت عاوتاني راه سي راه غير القاهره يمكن قد المغرب. ليجيبت راه كبيره بزاف. اوكي دونك J'aimerais bien Iman que تعطينا un conseil للناس اللي بغاو يدوزو من السالاريا لونتربرونيا. عافاك عندي مرحبا. une dernière question Oui, si vous me permettez. Oui. Alors بغيت نعرف شنو اللي حسن واش ندخلوا دي اسوسيي ولا يكون عندنا دي سالاري نخدموا دي سالاري يعني شكون اللي حسن؟ Ça dépend, je peux pas te répondre à la question. الا غتلقى الا محتاجه للفلوس ومحتاجه اللي يعاونك راه غيخصك ان سالاري، غيخصك ان اسوسي. ولا الا بغيتي الا عندك الفلوس وهذا محتاج على السالاري حيت راه الشركه راه كتجيب الصداع. الا عندك الفلوس غاخد من راسك. مي سا ديبون دو سكو تو فو. بوتيتر الا كنتي vous êtes deux associés كل واحد تيجيب اون ايدي راه vous allez être complémentaires. مي سينون انا سانسيرمون انا على راسي جو سوي بور لو طرافاي نخدم راسي باسكو جي مع اللونسمون في لو ديماراج غتجي صعيبه. كيفاش غادي دير باش تخلص هذاك السيد اللي غادي تخدموا معاك؟ عاودي بشويه. قلت لك حيت في لو ديماراج غتجي شويه القضيه صعيبه باش انك تخلص داك السيد اللي غتخدموا معاك كوم سالاري. ولكن راه نوبلي با بان انت اوطون باغي لي زيرور اللي كيديروا لي زونتربرونور. فاش داك العام كنت كنخدم معاهم في 1000 فكره لي بيزنس بلان تيقول لي انا ما نتخلصش. سي فو راه خصك تخلص.
خاصك تخلص انت ولا لاسوسيي ديالك ولا هذا راه دوبي افوار ما تمشيش بهذه العقليه راه هذاك لو صالاري غنخلصوا. وقلت لك في الاول بانك حاولي راه tu seras le coursier tu seras le commercial. J'ai dit que l'entrepreneur il doit savoir qu'il a plusieurs casquettes au début. يخدم بزاف د الحوايج راسو. Donc si tu es prêt à avoir un associé ما تخلصوش faites-le شنو نقول لك. Mais il vaut mieux se fixer des petits salaires parce que غتبقاي عاوتاني ما تخلصي لا انت لا هي راه غادي ديموتيفا. Exactement. Merci. Je vous en prie. Laissez me créer de la question. Après avoir lancé un projet ce mois, j'ai trouvé un problème de collaboration avec un fournisseur. زعما لا ما عرفتي ما جاي با ليغ داك العربي. قرايها ليا سيل تو بلي اسماء. هذوك الحروف العربية الفرنسي ما كنقراش ما كنعرفش نقراهم. Après avoir lancé un projet ce mois, j'ai trouvé un problème de collaboration avec un fournisseur زعما لا ما يوفيش بوعدو ما يوفيش بوعدو. كيفاش ندير معاه بدون مانيير لا لوا avec moi. بعدا واحد القضية عمركم ما تفوكاليزاو على un seul fournisseur parmi la gestion dans ce que j'enseigne aux entrepreneurs, la gestion des fournisseurs, il faut avoir plusieurs. Ne dépendez pas d'un seul client ni d'un seul fournisseur. Le client واحد إلا خوا بيك زك الماء والfournisseur إلا خوا بيك ما عندكش d'autres ressources. ما وفاش بوعدو dans quel sens? Il te livre pas à temps. ما يمكنش tu peux pas le poursuivre en justice. ما عطاكش par exemple خلصتيه وما il t'a pas livré. Tu vas je sais pas, ça dépend du problème. Tu vas présenter un dossier de l'avocat. ولكن réellement حاولوا باش هاد الامور تجنبوها. اولا j'ai eu un ami dernièrement كان بغى يدير une étude في début de l'année عطاه 25000 d'avance واحد un bureau de conseil. وجا عندي dernier قلت له علاش ما شاورتينيش علاش عطيه الفلوس ما يدير معاك والو. ودار effectivement دابا مدار معاه قال لي دعيني الا بغيتي تدعيني. شنو تيقول باش تكون عندك النيغوسياسيون efficace il faut pas dépendre de 2 ou 3 fournisseurs d'un seul fournisseur. Avoir 2 ou 3 justement c'est une étape de l'étude de marché. ملي كنديروا l'étude de marché كنشوفوا les concurrents كنشوفوا les fournisseurs les moyens de distribution et tout ça تنشوف هذاك الفورنيسور واش فيابل كنسول عليه في السوق واش عنده سمعه زوينه واش كيليفريني مزيان واش لي بري ديالو زوينين واش لا كاليتي واش التعامل. Ne dépendez pas d'un seul. Ou négocier, si tu veux négocier, parmi les choses زوينين pour négocier, il a غندير un business plan غنمشي عنده غندير un budget achat prévisionnel. Voilà, je vais acheter de chez toi, il a غندير لي des bons prix, غنشري من عندك هاد لا كونتيتي كامله كيديروا لكم des prix préférentiels. Tout simplement. Alors on est arrivé à la fin, Iman. La fin. Wacha, tu m'as dit des conseils pour les entrepreneurs. Awalan, soyez passionnés par ce que vous faites. Soyez passionnés, soyez passionnés, soyez passionnés. Ne vous lancez pas parce que خاصكم تخرجوا من الخدمه وتخدموا عند الناس. راه ماشي كلشي الناس مصلوحين صالحين باش يديروا هذا l'entrepreneuriat. Il est عندك le goût d'aventure. راه ماشي هاد on n'a pas fait ce live باش نخلعوكم. راه بالعكس راه باش نوريكم الطريق. واحد بريباري راسو الماتش ماشي واحد بحال ما بريباريش راسو. باغي لافونتور باغي لو ديفي باغي لا ليبرتي باغي لي تشالنج باغي تيفولي في شخصيتك باغي تيفولي في داكشي اللي كتعرف توكل على الله. Le why, je dis pourquoi je vais me lancer, le why. Et puis, je travaille pour une cause. علاش باغي ندير ديك l'entreprise شنو هي لا كوز. انا وي بغيت باسكو انا بغيت نكون شنو هي لا سوليوشن ا كوا جو فو ريبوندر نكون باسيوني وندير شي حاجه اللي تنعرف. Avant de me lancer le business plan, je fais ma mission de vie, ma vision en parallèle. Et je fais le business plan et l'étude de marché. حاجه اللي ما قلت لكمش. Avoir un bon comptable ما تاخذوش برخص عند رخصوص نخلي نصو. يكون عندي ان افوكا يكون عندي ان مونتور. يكون عندي ان مونتور كوم سا كنرجع ليه. هو يكون شي واحد قديم في لونتربرونيا نتشاور معاه. ما نضيعش فلوس الشركه. نبقى نخسر افواغ فريمون l'argent de la société في الاول
ما نبقاش غير هكا كنخسر الفلوس. يعني نعرف نحط فلوسي كما قلت لكم ان بون بانكي. حاجه اخرى يفو افوار ان بون بانكي. قبل ما نحل ان كونت في لا بنك نقول لراسي هذيك واش هاد لا بنك تكون بارتنير ولا تكون راه كيكونوا دي بنك اللي مزيانين كيعاونوا كيكونوا دي بنك اللي ما كيعاونوش. دونك انا جي بيزوان دان بون بنك اللي غيعاونني. ولا كان عندي ان اسوسيي لاسوسيي ما يكونش حيت خويا ولا مرات خويا ولا صاحبي. انا جي فيو دي كوزا جي فيو دي زامي اللي لودوا الكيره كانوا دي كليون ديالي. je m'associe avec quelqu'un qui partage les mêmes valeurs que moi. وبلي نبدا نخدم j'ai vu que les gens اللي كيبداو يخدموا كينساو لو كوميرسيال. j'accorde chaque jour واحد الوقت لهذاك لو كوميرسيال. وكي دي j'accorde le temps commercial نحضر دائما لي فورماسيون لي ميتينغ لي كونفيرونس. راه تما اون في ما يكونش واحد سد على راسو. نحاول جو في فيغ لي جون جو في وما نخافش. واحد القضيه عاوتاني لا بوستور بلي نكون تنهضر مع الناس دائما شوفوا il y a des choses كنقولوا حنا في لا بينيل لو نون فيربال كوم سا. لا بوستور شتي بلي كنشوفك بحال هكا او لا كنشوفك بحال هكا الراس هكا الراس ماشي طالع للسما غتنفخ الراس مهزوز لي زيبول كوم سا. ça s'appelle la position d'excellence. هاد لا بوزيسيون كيكابطيها لانكونسيون كياخذها من عندي اللي كيشوفني تيقول سي كلكان دو فور سي كلكان كي كونفيونس. هي دي شوز اللي ما كنهضروش عليهم. العقل الباطن ديالي كيصيفطهم العقل الباطن ديالو. دونك الفو تيتر كوم سا. نخدم على الشخصيه وما نخافش دير ندخل شي بلاصه ندخل كما قلت لكم ما تفهموش بانها لاغونغونس ولا نفخر. ندخل جو مارك بالعربيه جو مارك ونمشي عند هذا ونهضر نكون مطلق فريمون نكون مطلق مع الناس نهضر ما نتيزولاش. الا غيتيزولا الواحد راه ما غي افونسيش. راه باسكو ان اونتربرونور سي كيلكان خصو يكون عنده الجبهه وخاصو يكون بلي تخدموا واحد القضيه تنقولها لي جون تيجي يقول لك مشيت درت الكوميرسيال ومش راه ما عندي والو. ما تاسوسيوش شخصيتكم الشخصيه ديال انت كشخص انت لونتربرونور. الا ما خداش من عندك كوموند راه سا نافيكت با تا بيرسوناليتي نو سوا با فيكسي. دونك خدموا على الشخصيات ديالكم خدموا على الشخصيات قراو. Est-ce que j'ai pas transmis mon énergie ou quoi? J'ai pas compris. Bref. Donc qu'est-ce que je disais encore? قراو طوروا راسكم بريباريو راسكم. دائما نحط l'objectif دائما نشوف l'objectif دائما je visualise mon objectif j'ai oublié. Il faut être smart. Ça veut dire quoi? Spécifique, mesurable, atténuable, temporel. Je veux être le premier homme d'affaires au Maroc d'ici 3 ans, d'ici 2 ans. L'objectif, je veux. Il est spécifique. أنا وformulé d'une manière positive. راه إلا غتبدا ما عندكش un objectif ما تبداش. L'entrepreneuriat ماشي شي حاجة اللي كنوصلها غير un coup de chance. راه سي loin vraiment loin de là. Il faut travailler. خاصكم تعرقوا بالعربي وتثقوا في راسكم ودائما الأهداف الكبيرة وغتوصلوا بإذن الله. Merci Iman, c'était un plaisir de vous avoir avec nous اليوم. Merci toute personne اللي شافت معنا هذا اللايف واللي تبعتوا معنا. C'était un moment d'échange اللي كان vraiment très intéressant, c'est surtout très éloquent de ta part. Merci beaucoup. Pour les gens qui veulent يشوفوا les événements, les séances, tout ce qui concerne l'incubation, tout ce qui concerne l'entrepreneuriat, vous pouvez nous rejoindre sur les réseaux sociaux de Space, de M16 également. Merci beaucoup et je vous souhaite une bonne soirée. Merci à vous, bonsoir. À la prochaine, Inch'Allah. Inch'Allah. Merci beaucoup. Au revoir. Merci beaucoup, Iman. Merci, Asma. Je t'en prie, Allah, مرحبا.